والذي يدل على ذلك أن الحق سبحانه وتعالى عرض من أجناس الوجود أشياء وجعلها تشترك أيضا مع الإنسان، فيقول في شأن داود: يا جبال أوبي معه. ومعنى أوبي رجعي تسبيح الله، أي ليوافق ترجيعك يا جبال، ليوافق ترجيعك يا جبال ترجيع داود. وسخرنا مع داود الجبال يسبح، والجبال مسبحة مع داود ومع غير داود، ولكن الأمر أن يتفق تسبيح الجبال مع تسبيح داود ليكونوا كرسي توحيدي في الكون.